هو الحيوان عنده دماغ ولا عنده عقل؟ تعالوا نفهم الفرق. يا جماعة، في ناس كتير بتسأل السؤال ده: هو الحيوان عنده دماغ؟ طيب، عنده عقل زي الإنسان؟ الإجابة فيها حتة علم وحتة تفكير، فتعالوا نفهمها سوا. أول حاجة لازم نعرفها إن الدماغ برين دي حاجة كل الحيوانات تقريبا عندها. يعني الكلب، القطة، الحمار، وحتى الفار، كلهم عندهم دماغ. الدماغ دي زي المركز العصبي، هي اللي بتستقبل المعلومات من الحواس زي السمع والبصر واللمس، وبتدي أوامر للجسم يتصرف إزاي. مثال: لو لمست ديل القطة فجأة هتلاقيها نطت بعيد. ليه؟ الدماغ استقبلت إحساس المفاجأة وادت أمر للهروب. طب حلو، يبقى الحيوان عنده دماغ. لكن السؤال الأكبر: هو عنده عقل؟ وهنا بقى نوضح الفرق. العقل مايند هو مش مجرد عضو زي الدماغ، لا، ده مفهوم أوسع. العقل هو اللي بيفكر، يتذكر، يتخيل، يحس بالزعل، يخطط، يتأمل، ويميز الصح من الغلط. الإنسان مثلا لما يقع في غلطة ممكن يقعد يفكر فيها بالليل، يندم، ويقرر ما يكررش الغلط. ده اسمه تفكير بالعقل. طب الحيوانات؟ في حيوانات ذكية جدا، زي الشمبانزي بيقدر يستخدم أدوات، الدولفين بيتعرف على نفسه في المراية، الأفيال بتحزن على موتى من نفس القطيع. دي كلها إشارات إن عندهم نوع من التفكير أو الإدراك. يعني ممكن نقول عندهم عقل بسيط أو وعي جزئي، بس برضه مش زي الإنسان. الإنسان عنده القدرة على التفكير العميق، التخيل، الكتابة، والتطور التكنولوجي، وده بيفرقنا عن باقي الكائنات. الملخص كده ببساطة: كل حيوان عنده دماغ مش عضو بيشتغل زي الكمبيوتر. مش كل حيوان عنده عقل أعرق وعي وفكر زي الإنسان. الدماغ دي عند كل مخلوق وبتشتغل زي جهاز استقبال ورد سريع. لكن العقل ده موهبة ربنا ميز بيها الإنسان علشان يفكر، يختار، ويغير مصيره بإيده. الحيوان ممكن يعرف، بس الإنسان هو اللي يفهم. الحيوان يتعلم من التجربة، لكن الإنسان يقدر يتخيل الحاجة قبل ما تحصل. وده الفرق بين اللي يعيش واللي يعرف هو ليه عايش.